ماذا يحدث عند تلف الحمض النووي DNA والطفرات الجينية؟ من عجائب الجسم البشري بيحصل كتير من التلف في الحمض النووي DNA، حيث تتعرض جميع خلايا الجسم لتلف الحمض النووي DNA بشكل طبيعي، ويقدر ذلك بحوالي عشرات الآلاف في اليوم الواحد. وبتسبب في ذلك التلف عدة أشياء، منها حدوث أخطاء أثناء تضاعف الحمض النووي، أو وجود الشقائق الحرة اللي بالمناسبة بتقدر تقاومها بالفواكه والخضروات، أو التعرض للأشعة فوق البنفسجية لتعرضك للشمس في فترات طويلة. وبتمتلك خلايا الجسم نوعا خاصا من البروتينات المسؤولة عن تحديد الجزء التالف وإعادة إصلاحه بواسطة مسارات الإصلاح المختلفة، بينما تعرف الطفرة على إنها تغير في تتابع الحمض النووي، وغالبا ما تكون سيئة نتيجة لتغير شفرات الحمض النووي، وبالتالي التأثير على طريقة تصنيع البروتينات، وبتسبب ذلك في حدوث بعض الأمراض لا قدر الله. وتتسبب الطفرات الجينية أيضا في تطور الأمراض السرطانية لا قدر الله، وذلك في حالة حدوث طفرة جينية في شفرات الحمض النووي DNA، واللي بتقوم بتصنيع البروتينات المسؤولة عن نمو الخلايا. وفي الحالة دي لا يتمكن الحمض النووي من التحكم في نمو الخلايا وانقسامها. وبعض هذه الطفرات ليها أسباب وراثية، والبعض الآخر مكتسبة نتيجة للتعرض لمسببات الأورام لا قدر الله، زي التعرض للأشعة فوق البنفسجية أو المواد الكيماوية الضارة أو التدخين. أضاف العلماء 200 مليون زوج قاعدي من الحمض النووي و115 جين جديد، وما زالت جهودهم مستمرة لوضع التسلسل الجينيوم الدقيق للكروموسوم. عشان كده أصاب العلماء الهوس في البحث عن حلول بالعلاج الجيني وتحقيق السبق في مين اللي هيوصل أولا إلى مفتاح التحكم بشفرة الجين. التوصل لطفرات علاجية لأمراض العصر والصراع الأخلاقي. بالفعل بعد مجهود استمر المشروع الجينيوم البشري الضخم 16 عام تقريبا، من 1990 ل 2006، وفي إطاره تم الكشف عن مبنى الجينيوم الإنساني بدقة كبيرة بتوصل لأكثر من 99%. وكان من ضمن أكبر الاكتشافات دي على الإطلاق هي تقنية مذهلة، فبقدر ما حققت من نتائج مدهشة بتغيرات جينية دقيقة، إلا إنها أثارت قلق ومخاوف العلماء من آثارها المترتبة أو سوء استخدامها بالتغيير في الجين البشري. تقنية كريسبر كاس 9. كريسبر أو التكرارات العنقودية المتناظرة القصيرة منتظمة التباعد هي نوع تسلسلات DNA توجد في بدائيات النوى كالبكتيريا والبكتيريا القديمة، فيها فواصل مقتطعة من بقايا الحمض النووي للفيروسات التي سبق أن هاجمت الكائن بدائي النواة. يحتفظ الكائن بدائي النواة بهذه البقايا في حمضه النووي كفواصل حتى يستخدمها في الكشف عن DNA الخاص بتلك الفيروسات إذا هاجمتها مرة تانية، ومن ثم تدميرها بمساعدة بروتين كاس 9، بمعنى بسيط كأنها طعمت نفسها منه. كاس 9 أو البروتين المتعلق بكريسبر 9 هو انزيم قاطع بيستخدم تسلسلات تسمى كريسبر كدليل للتعرف على سلاسل معينة من DNA للكائنات الأخرى زي الفيروسات المهاجمة للبكتيريا، ومن ثم قصها، وبالتالي تشكل التسلسلات الجينية كريسبر مع انزيم أو بروتين كاس 9 آلية دفاع جزيئية مهمة في بدائيات النوى ضد الفيروسات المهاجمة ليها. وقام الباحثين حديثا بالاستفادة من هذا النظام بكتير الطبيعي واستخدامه في التعديل على جينومات الكائنات الحية عن طريق قص أجزاء من حمضها النووي بسهولة، فيما يعرف الآن بتقنية كريسبر كاس 9 اللي بتستخدم في مجالات واسعة من التطبيقات كالأبحاث العلمية الحيوية والطبية وتطوير منتجات التقنية الحيوية وعلاج الأمراض. تقنية كريسبر وهندسة الأنظمة البيئية. بالفعل عند تطبيق هذه التقنية أبهرت علماء الأبحاث، فنجحت في صنع فصائل من القمح والأرز مقاومة للأمراض، وأحرز الباحثون كذلك تقدما في هندسة ماشية بلا قرون وسلالات ماعز مقاومة للأمراض، وبرتقال حلو غني بالفيتامينات. ويتوقع أن تتسع قائمتها للكائنات المعدلة بتقنية كريسبر لتشمل المزيد من الكائنات الحية.
وأدت قدرة تقنية كريسبر على تعديل تسلسلات الحمض النووي الحالية بدقة إلى إنشاء طفرات وراثية أكثر دقة، وفي الوقت نفسه تجعل من الصعب على الجهات التشريعية والمزارعين تحديد الكائن المعدل وراثيا بعد إطلاقه في البيئة. وفي هذا الصدد تقول جينيفر كوزما التي تدرس سياسات العلوم في جامعة ولاية كارولينا الشمالية: Ecological systems are complex and unpredictable and sometimes very sensitive. For example, if you suppress a particular pest in an area, a more dangerous pest might come and fill that niche. Something that's more able to spread disease or to wreak havoc on ecosystems. So who gets to decide how much uncertainty we're willing to accept upon the first release of a gene-drive organism? ويحذر عدد من العلماء من وجود إجراءات كثيرة يجب اتخاذها قبل استخدام تقنية كريسبر بسلامة وفاعلية، حيث نحتاج إلى زيادة فعالية التعديل الجيني والتأكد في الوقت نفسه من عدم إحداث أي تغييرات في مكان آخر في الجينيوم قد تؤدي إلى عواقب كبيرة على الصحة. ويقول أحدهم: ستعمل هذه الأنزيمات في أماكن أخرى بخلاف الأماكن التي تم تصميمها لكي تعمل فيها، وسيكون لذلك الكثير من الآثار والنتائج. فإذا كنت ستقوم باستبدال الجين المسبب لمرض فقر الدم في إحدى الخلايا الجذعية لشخص ما، سيتطلب منك الإجابة على السؤال التالي: وماذا عن الأضرار الأخرى التي ربما أحدثها في المواقع الأخرى من الجينيوم في باقي الجسم البشري؟ يعكف كيث يونغ الذي يدرس التعديل الجيني في مستشفى ماساتشوستس العام في بوسطن على تطوير طرق وأساليب لتحديد نقاط الاختراق للجزيء Cas9 الإرشادي البعيدة عن الخلايا المستهدفة. فيقول في لقاء له: I mean by this, well, we've gotten very good at being able to put these changes at specific locations in the genome, shown here with the green box, but we know also that all of them are at least capable of making what we call off-target changes, so changes to the genetic material at other locations in the genome. These are unintended changes. And what we know from a lot of different studies is that off-targets are not random. They typically occur at sites that resemble the on-target site. وقال إن عدد هذه الاختراقات يختلف من خلية إلى أخرى ومن تسلسل جيني إلى آخر، وقد رصد مختبره ومختبرات أخرى المواقع البعيدة عن الخلايا المستهدفة باحتمالات حدوث طفرات تتراوح ما بين 1.0% وأكثر من 60%. ويضيف قائلا إنه حتى الحوادث ذات الاحتمال المنخفض في الطفرات التي تسببها نظرية Cas9 قد تكون خطيرة إذا أدت إلى تسريع نمو الخلية وقد تؤدي إلى أورام ضارة لا قدر الله. وفي ظل كل هذه التساؤلات التي ظلت بلا إجابات، من الضروري السيطرة على التوقعات المنتظرة من تقنية كريسبر Cas9، وبذلك ننتهي إلى أن أحماضنا النووية ما بين الطفرة القادمة من ثورة تطور عمليات العلاج والصراع الأخلاقي في تغيرات الجين البشري.